أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب خطيئة وأتوب إليه وأحسن توبة. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا برحمتك دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا مبدل لما حكمت ولا ينفع الجد منك الجد. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطاعنا كلها. اللهم اشنا ذكرنا وهدنا للصالحين الأعمال والأخلاق. إنه لا يهدي للصالحة ولا يزر سيئها إلا أنت. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.